grade 3 language schools. Math is fun by شيماء. Today we have general exercise on unit 1. Our first question is write the following numbers in digits. أول سؤال عندنا في أسئلة المراجعة اللي هنحاول نراجع بيه مع بعض الوحدة الأولى. اكتب الأعداد الآتية بالأرقام. The first one is 45 tenths. كلنا فاكرين أول درس عندنا كان multiplying number by 10. عشان كده دلوقتي أنا قلت عنوان الدرس الأول علشان نفتكر كلنا. 45 tenths معناها إن أنا بضرب 45 في 10. 45 لما أعمل لها times 10 أو multiply by 10 معناها إن أنا بزود زيرو على right of the number، على يمين العدد، فبكتب 45 عادي جدا وبكتب زيرو على يمين ال 45 يصبح الناتج 450. After that 70. It's so easy to write 70. طيب اللي بيتلخبطوا فيها ويكتبوا 70 1 في التنس و 7 في اليونتس نقول لهم ايه؟ برافو عليكم، انا سامعه زمايلكم بيقولوا لكم ما تتلخبطوش بين 70 وال 17. 17 7 in units and 1 in tens place. But 70 means 7 tenths. 7 times 10 equals 70. 64 tenths. Well done. Write 64 and write 0 to the right of 64. So the 64 tenths in digit equals 640. كلمة tenths دي معناها ايه؟ معناها ان انا بزود زيرو على يمين العدد اللي عندي، يعني times 10 بضرب في 10. 98 tenths نفس الموضوع، هنكتب 98 ونعمل ايه؟ برافو عليكم، هنزود زيرو على يمين ال 98 يبقى الناتج 980. 31 tenths. Who can؟ مين هيقول قبلي؟ أنا سامعاك، ممتاز. هنكتب 31 ونزود زيرو على يمين ال 31 يبقى الريزلت 310. Who can write 10؟ It's so easy. All of us can write 10. What about 500s and 60 tenths? 560 tenths. كتبنا 500 كتبنا 560 وزودنا التنس اللي هي زودنا زيرو على right of the number. 15 tenths. Write 15 then add 0 to the right of 15. What about 9 tenths? 9 tenths equals 90. What about 2 tenths? 2 tenths equals 20. Write 2 and add 0 to the right of 2. So 2 tenths equals 20. The second question is, if the price of 1 kilogram of orange is 3 pounds, how much is the price of 10 kilograms? Solution, the price of the orange equals, who can tell me? If you know that the price of 1 kilogram of orange equals 3 pounds، معناها ايه الجملة دي؟ لازم الولد يبقى فاهم، مش بس يقعد يدور على الارقام اللي مكتوبة عنده في الستوري ويحط عليها سيركلز وينزلها تحت عند الاوبريشن ويعمل لها تايمز او بلس من غير ما يبقى فاهم الستوري بتقول ايه.
لا، يبقى فاهم ونعرفه كده الكلمات اللي ممكن تساعده على فهم الستوري. في عندنا the price of 1 كيلوغرام. معناه ايه البرايس؟ برايس معناه سعر. سعر 1 كيلوغرام يعني سعر كيلو واحد من البرتقال 3 جنيه. how much is the price of 10 كيلوغرامز؟ وناخد بالنا ان هو لازم يقرأ كويس جدا، لان مش شرط يكتب له الارقام بالديجيتس الشكل الرقمي. اهو جاب له ال 10 مكتوبة in letters بالحروف، يبقى لازم يقرأ كل حاجة ويبقى فاهم. طيب هو فهم كده ان الكيلو الواحد ب3 جنيه. يا ترى 10 كيلو بكام؟ هنحسبها ازاي؟ اسهل طريقة ان احنا نحسبها نعمل 3 times 10. 3 times 10 equal 30 pounds. Carol takes 5 pounds from her father every day. Calculate what Carol takes in a week. كارول بتاخد 5 جنيه من باباها كل يوم every day. calculate احسب هي هتاخد قد ايه في ويك، في اسبوع. طب واحنا عارفين الويك قبل كده درسناه في سنة تانية وخدنا الويك فيه كام داي؟ ها Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yes, 7 days. So multiplying 5 by 7. الاسبوع فيه 7 ايام، هي بتاخد 5 جنيه كل يوم. علشان نحسب هي بتاخد قد ايه في الاسبوع كله هنعمل 5 times 7 equals 35. 35 pounds. Osama bought 3 pots of color. The price of each is 10 pounds. Calculate what Osama paid. أسامة اشترى 3 علب ألوان. علبة الألوان الواحدة each يعني كل واحدة من العلب دي each يعني كل واحدة منهم ب10 pounds. عايز يحسب تمن ال3 علب. طيب تاني أسامة بوت اشترى ايه؟ 3 بوكس. فين 3 دي؟ مفيش أرقام خالص مكتوبة. لا 3 مكتوبة هنا بس مكتوبة بالليترز بالحروف. عشان كده لازم أقرأ كويس الستوري وأفهمها كمان. انا لازم افهم، ما بحبش انا الحفظ في برايم ولا في بريب ولا الماس بيتحفظ. الماس كل ما اتفهم كل ما كان نسبتي في اني اكون حاصل على الدرجة النهائية نسبة كبيرة جدا، لان اللي بيفهم ده بيقدر يتصرف في اي مسألة بتجيله، لكن اللي بيبقى حافظ بدون فهم بيضرب لخمة. فأسامة bought 3 box of color يعني أسامة اشترى 3 علب ألوان. تمام يا أسامة. The price of each is 10. هو تمن ال3 10 ولا each كل واحدة منهم؟ لا تمن كل واحدة منهم 10. يبقى ازاي أسامة هيدفع كام في ال3؟ هنضرب ال3 times 10 هيديني 30 pounds. The fourth question. Choose the correct answer from those between brackets. هنختار الإجابة الصحيحة، بس أنصحكم قبل ما اختار الإجابة الصحيحة بلاش نعملها تخمين أو أتسرع مثلا وأشوف قدامي زي أول إكزامبل هنا 400 وهنا 900 من قبل ما أكمل المسألة قراية أروح على طول حاطة إن ال4 less than ال 9. لازم أجري العملية الحسابية الموجودة عندي سواء كان plus times multiplying ايا كان الشكل قدامي اخلصه تخليص نهائي، وبعد كده في الاخر خالص اقارن بين الطرفين. 400 times 2 equals 800. 2 times 0 equals 0. 2 times 0 equals 0. 2 times 4 equals 8. 400 times 2 equals 800. 900 times 10 equals 9,000 because we add 0 to the right of 900. So here we have 3-digit number and there we have 4-digit number. 3-digit number is less than 4-digit number because 9,000 is greater than 800 or 800 is less than 9,000. What about 3 times 4 times 10? At first multiplying 3 by 4. في الأول عندنا هنا 3 أعداد مضروبين في بعض. لا أنا هضرب الاتنين الأولانيين في بعض والناتج اللي يطلع هزود 0 على يمينه عشان هو مضروب في 10. ف 3 times 4 ب 12. 12 times 10 ب 120. طب 15 times 10 add 0 to the right of 15. هنزود 0 على يمين ال 15 يبقى 150.
120 is less than 150. هنا عندي 100 وهنا عندي 100. هنا عندي 2 في التنس وهنا عندي 5 في التنس. يبقى 2 is less than 5 tenths or 20 less than 50. What about 30 times 5 times 2? كلنا عارفين ان 5 times 2 ب 10. طب 30 times 10 كأني زودت 0 على يمين ال 30. يكتب ال 30 add 0 to the right of 30, so the result is 300. The product here is 300 and here we have 300. 300 equals 300. 25 times 4 times 20. كلنا برضو عارفين ان 25 times 4 equals 100. 100 times 20 add 2 zeros to the right of 20 equals 2000. 2000 is less than 6000. What about 700 and 2 times 35 times 5? We know that 2 times 5 equals 10. How can we multiply 10 by 35? It's so easy. Add 0 to the right of 35. So 35 times 10 equals 350. But 700 is greater than 350. اللي احنا عملناه هنا احنا ضربنا 2 في 5 ب 10. وال 10 لما نضربها في 35 بنزود 0 على يمين ال 35 بتبقى 350. طبعا ال 700 أكبر من ال 350. ال 7 في خانة ال hundreds أكبر من ال 3 في خانة ال hundreds. What about 3900 and 39 tenths? 39 tenths, right? 39 then add 0 to the right of 39. But 3900 is greater than 390. 3900 is greater than 390. 3900 4-digit number, but 390 is 3-digit number. 3000 is greater than 300. The fifth question. نركز قوي هنا. 4 times مين يديني 12. 4 times 3 equals 12. طيب يا ترى ال 4 times 3 دي كانت مضروبة في مين؟ كانت مضروبة في 100. يبقى أنا محتاج هنا أكتب 12 times 100 عشان الأطراف تبقى متساوية وأبقى كده أنا معملتش حاجة. دي زي دي بالظبط، بس كل اللي أنا عملته قلتله 12 دي جت منين؟ جت من حاصل ضرب ال 4 في ال 3. 4 times 3 equals 12. طيب ال 100 كتبناها زي ما هي. طب يا ترى 12 times 100 هتساوي ايه؟ هزود 2 zeros to the right of 12 equals 1200. What about 6 times 3 times 100? نضرب الأول 6 في 3 زي ما تعودنا من أيام ما شرحنا درس multiplying by 10 و by 100 by 1000. واللي نسيوا يرجعوا الفيديوهات اللي موجودة على القناة اللي فيها الدروس الأولانية خالص للترم التاني. 6 times 3 times 100 multiplying 6 by 3 the result is 18. هنكتب ال 18 then add 2 zeros to 18 to the right of 18. نكتب ال 18 ونزود عليها 2 zeros على اليمين هيبقى الناتج 1800. 5 tenths plus 1 10. 5 tenths equals 50. 1 10 equals 10. 50 plus 10 equals 60. طب موجود عندنا هنا عدد واتضرب في كمان عدد واتضرب في 1000 الناتج طلع 3000. أبسط شيء موجود عندنا إن في عندي 3 zeros على يمين ال 3 وبالتالي ده معناه إن ال 3 اتضربت في 1000. أدي ال 1000 موجودة. فضلت مين؟ ال 3. طب ال 3 حاصل ضرب مين في مين؟ حاصل ضرب 1 في 3 أو 3 في 1. يبقى 3 times 1 times 1000 equals 3000. 7 tenths. Write 7 then add 0 to the right of 7. 7 tenths equals 70. 2 times 5 times 28 equals 28 times space equals space. At first multiplying 2 by 5. 2 times 5 equals 10.
Then write 10 here. 28 times 10 equals 280, because when we multiply any number by 10, we add 0 to the right of the number. 7 tenths equals, who can complete? Well done, 70. 2 times 5 times 28 equals 28 times 10 equals 280. 30 times 300. واحد يقول لي دي صعبة جدا، ده في هنا زيرو وفي هنا 2 زيرو وانا مش عارف اعمل ايه، واضرب في الزيرو ولا اضرب 3. لا، الموضوع بسيط جدا. كل اللي انا هعمله ان انا هزود ال 3 زيروز دول، هكتبهم زي ما هما، اللي هما الزيرو اللي موجود قدام 30 والاتنين زيرو اللي موجودين قدام ال 300 هنزلهم هما التلاتة، لان دي تعتبر 10 تايمز 100. ال 30 بنعتبرها 3 تايمز 10، واللي 300 هنعتبرها 3 تايمز 100. 10 تايمز 100 equals 1000. يبقى انا مش محتاج اعمل اي حاجة غير ان انا اضرب 3 في 3. 3 في 3 equals 9. 9 times 1000 equals 9000. 66 times 100. 66 times 100. 66 times 1000 equals 66 thousandths. طب ليه احنا هنا ما ضفناش 3 zeros جنب على يمين ال 66؟ انا ما ضفتش هنا ال 3 zeros على يمين ال 66 لان كلمة thousandths موجودة بالليترز، فبالتالي ما ينفعش تبقى الكلمة موجودة اللي هي خانة الالاف موجودة عندي واكتب كمان 3 zeros. يا اما اكتب الزيروز يا اما نكتب thousandths بالشكل ده. 10 times 1000 equals 10,000. Add 3 zeros to the right of 10 and it is read as 10,000. 10,000 يعني بقرأها ازاي؟ يعني بتبقى ازاي بالletters؟ 10,000. 4 times 250 equals space times 500. الفور عندنا هنا ممكن اعتبرها 2 times 2. لو خدت 2 منهم وضربتها في 250 هتديني 500. يبقى اللي فضل عندي ايه؟ اللي فضل عندي 2. بطريقة تانية انا ممكن اضرب الفور في 250 هتديني 1000. لو ادتني 1000 يا ترى 1000 دي مين times 500 equals 2 times 500. الطريقة الاسهل ليك حل بيها. طبعا كلنا عارفين ان 1 كيلومتر equals 1000 meter. So 5 in thousandths express kilometers. 5 kilometers plus 350 meters. الديجيت اللي بيبقى مكتوب عندنا في خانة الثاوزندز هو ده اللي بيمثل لي الكيلومترات. باقي العدد اللي هم 350 هم اللي هيبقوا موجودين عندي في المترات. 6 times 4 times 10 equals 24 times 10. ال10 موجودة عندنا قبل الايكوال وبعد الايكوال، يبقى ايه العددين اللي محتاجة اضربهم في بعض؟ ال4 وال6. 4 times 6 equals 24. What about 4 meters؟ المتر فيه 100 سنتي وبالتالي 4 meters equals 400 centimeters. 200 plus 300 plus 500. Add units at first, then tens, then add hundreds. 0 plus 0 plus 0 equals 0. 0 in tens place plus 0 in tens place plus 0 in tens place equals 0 in tens place. 2 times 3 equals 5. 5 plus 5 equals 10. So the sum 8,000. 9 times space equals 900. نلاحظ ان هنا في 2 zeros على يمين ال 9. معناها ايه دي؟ excellent. معناها ان احنا عملنا times 100. طيب 8000 equal 2000 times مين؟ اول حاجة عندنا هما ال 3 zeros موجودين موجودين زي ما هما، يبقى هو هنا كأنه بيسألني ال 8 حصل ضرب 2 في مين؟ 2 times 4 equals 8. 2000 times 4 equals 8000. 3 times 5 equals 15.
2000 equals 1 times 2000. طب هو كده بيجيبها لي مثال سهل جدا يعني وبسيط. ليه؟ علشان يراجع معايا ال probabilities of the multiplication operation. كانت ايه ال probabilities لل multiplication operation؟ When we multiply any number by 1, the product is the same number. And when we multiply any number by 0, the product is 0. When we multiply numbers, the order doesn't matter. ما نضرب أي عدد في 1 يديني نفس العدد because 1 is like a mirror. 1 شبه المراية، أي عدد يتضرب فيه يديني نفس العدد. أي عدد يتضرب في الزيرو بيكون الناتج 0. عملية الضرب عملية إبدالية، بمعنى إن 2 times 4 هي 4 times 2. 30 tens. 30 tens. هنكتب 30 وهنزود 0 على يمينها عشان كلمة tens معناها times 10. 30. Add 0 to the right of 30, so the result is 300. 650 plus space equals 750. احنا الزيرو اللي موجود في اليونتس زي ما هو زيرو، والفايف اللي موجودة في التنس زي ما هي 5. التغيير حصل فين؟ برافو عليكم، التغيير حصل في الهندردز. كان في 6 في الهندردز، زادت ولا قلت؟ ها؟ ممتازين، زادت بقت 7، زادت بمقدار 100. 650 plus 100 equals 750. 7 times 200 equals 7 times space times space. ها؟ ال7 زي ما هي نزلت بعد الايكوال 7. يبقى عندنا 200 ممكن نكتبها ازاي يا شطار؟ برافو، ممكن نكتبها 2 times 100. Question number 6. Using the numbers 5775 and 4884 and 123 and 5770 and 1221, then express the odd numbers or the even numbers. The odd numbers here are مين يفتكر مين ال odd numbers أصلا؟ The number that units digit is 1, 3, 5, 7, 9. الأعداد الفردية الأود نمبرز، الأعداد الفردية هي الأعداد اللي رقم الآحاد فيها بيكون 1 أو 3 أو 5 أو 7 أو 9. لكن الإيفن نمبرز الأعداد الزوجية the numbers that units digit is 0, 2, 4, 6 or 8. okay? أي عدد زوجي عندنا والعدد اللي رقم الآحاد عنده بيكون 0 أو 2 أو 4 أو 6 أو 8. اللي موجود عندنا أول عدد 5775. أنا ماليش دعوة بكل الأرقام اللي بيتكون منها العدد، أنا أهم حاجة عندي هي اليونتس. اليونتس هنا موجود فيها مين؟ موجود فيها 5، وال5 ده من الأعداد الأود، يبقى العدد كله على بعضه أود. طيب نيجي للي بعد كده. أنا لسه بكتب في الأود، يا ترى الفور ده أود؟ لا، الفور ده إيفن، يبقى نسيبه ونروح للي بعده. ماليش دعوه بال12، انا ليا دعوه بالديجيت اللي موجود في اليونتس. اللي موجود في الأحاد عندي هنا في اليونتس 3، اللي 3 اود يبقى هناخد 123 ده اود. طيب 5770 الزيرو عندنا ده ايفن، يبقى العدد كله على بعضه ايفن، حتى لو كانت ال7 وال7 وال5 اود ماليش دعوه بيهم، انا اهم حاجه عندي الديجيت اللي موجود في اليونتس ده ايفن، يبقى العدد كله ايفن. طيب 1221 مين اللي موجود في اليونتس؟ 1، وال1 ده ايفن ولا اود؟ Excellent! 1 odd number, so 1221 is an odd number. So the even numbers are 4884 and 5770. Excellent, my dear students. Question number 7 is choose the correct answer from the brackets. 804 divided by 4. ها؟ كنا بنعمل divided by ازاي؟ يلا نفتكر. بنبدأ بالهندردز، برافو. ها 8 divided by 4 equals 2. 0 divided by 4 equals 0. 4 divided by 4 equals 1. So the result is 201. محدش يقول لي 21 علشان هو الزيرو في النص، فأنا
اسيب الخانه كده واقول خلاص الزيرو ديفايد 4 بزيرو فمش مهم ما يتكتبش، لا مهم جدا انه يتكتب لانه هيغير من قيمه العدد. لو انت ما كتبتوش هيبقى الناتج 21 والناتج 20 ده مش مظبوط. انا بكتب الزيرو في مكانه عشان ما اغيرش من قيمه العدد. 201 رقم مختلف تماما وعدد مختلف تماما عن 21. طيب 36 divide 6 يديني ايه؟ Excellent 6 because 6 times 6 equals 36. طب 36 divided 4 equals 9 because 4 times 9 equals 36. Which one is great, 6 or 9? 6 is less than 9 or 9 is greater than 6. So احنا بنمشي من الشمال لليمين. ال 6 هي اللي جت الاول عندنا، الناتج هنا 6 والناتج عندنا هنا 9، يبقى نقول 6 is less than 9. 3003 في عندنا الناحية التانية 1001 times 3. أنا الأول هجري عملية الضرب اللي موجودة عندنا هنا، نجري عملية الضرب اللي موجودة عندنا هنا، وبعد كده نحكم عليها سواء كانت less than أو greater than أو equal. 3 times 1 equals 3, 3 times 0 equals 0, 3 times 0 equals 0, and 3 times 1 equals 3. هنا 3003 وهنا 3003 يبقى equals 25 divided by 5 هيديني 5. 25 divided by 5 يديني 5 و 25 divided by 25 equals 1. 5 is 25 divided by 5 equals 5 because 5 times 5 equals 25. But 25 divided by 25 equals 1. أي عدد بيتقسم على نفسه يديني 1. لكن 25 لما قسمتها على 5 ادتني 5. طب ال 5 طبعا أكبر من 1. 5 is greater than 1. Question number 8. Bakar bought 164 notebooks. He distributed them equally among his 4 brothers. How many notebooks did each son take? How can we calculate the share of each brother? هنحسب ازاي نصيب كل واحد. تعالوا كده نفهم المسألة. بكار bought 164 notebooks. بكار اشترى 164 كراسة. He distributed them equally يعني قسمهم بالتساوي. ده مصطلح مهم جدا ان الولاد تفهم معناه. distributed them equally يعني قسمهم بالتساوي. بين مين؟ among his 4 brothers. قسمهم بالتساوي بين اخواته الاربعة. How many notebooks did each son take? يا ترى كل واحد فيهم هياخد كام؟ كل اللي انا هعمله ان انا هقول 164 divided by 4. 1 divided by 4 it can't because 1 is less than 4. So take 6. 16 divided by 4 equals 4. And 4 divided by 4 equals 1. So the share of each brother equals 41 notebooks. كل واحد فيهم هيبقى نصيبه 41 كراسة. In your school, there are 150 pupils in the 3rd primary. They were distributed equally among 3 classes. How many pupils are there in each class? In your school, there are 150 pupils. في المدرسة بتاعتك في 150 طالب. في سنة كام؟ In 3rd primary يقصد بيها في الصف الثالث الابتدائي. They were distributed equally. لسه قايلين المصطلح ده في المسألة اللي قبلها، مصطلح مهم قوي. distributed equally يعني اتقسموا بالتساوي. among يعني بين 3 classes يعني ال 150 طالب دول اتقسموا بالتساوي على 3 فصول. How many pupils are there in each class? يا ترى عدد كل الطلبة في كل فصل هيكون كام؟ Number of pupils equals 150 divided by 3. 15 divided by 3 equals 5 because 1 divided by 3 equals 0. 15 divided by 3 equals 5 and 0 divided by 3 equals 0. So the number of pupils in each class is 50 pupils. عدد الطلبة في كل فصل من ال3 فصول هيكون 50 طالب. Many thanks my dear students. See you on next lesson inshallah with my best wishes. شيماء سعيد.